السلام عليكم شباب، كنتمنى ان شاء الله تكونوا في اتم الصحه والعافيه. المهم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنحاولوا ما امكن نطرقوا لي زانفورماسيون تري امبورطون اللي كنا تعرفنا عليها في لا جيومتري دون ليسباس، ومن بعد ان شاء الله غنخدموا اكزامان 2017 سيسيون نورمال. دونك كونسيرنون لا جيومتري دون ليسباس كنا تعرفنا على droite وتعرفنا على بلون وتعرفنا على sphère وتعرفنا على comment déterminer l'intersection entre sphère et plomb et entre sphère et droite. Concernant la droite, قلنا أي droite أي كان passe par exemple par A, XA, YA, ZA ou admet une vecteur directeur اللي هي U عندها A, B, C, فautomatiquement هاد la droite هذا عنده اش représentation paramétrique اللي هي en général s'écrit sous la forme x égale à xa plus at, y égale à ya plus bt et z égale à za plus ct avec t appartient r. هذا la droite ديالنا. وكنا تعرفنا كذلك على comment calculer la distance entre point quelconque et droite. Par exemple, il y a parce que la distance entre par exemple oméga et la droite delta, فإلا بغينا نحدوها كنحدوها باش بهاد الفورمول اللي هي اش الموديول ديال ديال اوميغا ا produit vectoriel avec u sur la module de u. اذا كناخذوا الموديول ديال اوميغا ا، اوميغا هي البوان اللي بغينا لا ديستونس ديالها ياك، و ا هي البوان ابارتيان produit vectoriel avec hu كناخذوا نورم ديالها ياك على اش على النورم ديال اش ديال u ديال فيكتور ديالنا u. مزيان. مي كونسيرنون لو بلون قلنا اي بلون كيف ما كان ما عرفنا باش بوان ابارتيان وما عرفنا باش بفيكتور نورمال، وهذا البلون هذا ما عرفنا باش بايكواسيون كارتيزيان. En général, concernant l'équation cartésienne, s'écrit sur la forme ax plus by plus cz plus d égale à h 0. Sache que a ou b ou c هما les coordonnées ديال الفيكتور نورمال، ولا بغينا نحدد d كنعاودوا باش بوان a appartient. مزيان. دونك بالنسبه للبلون كذلك تعرفنا على comment calculer la distance entre point quelconque et plomb. قلنا concernant la distance مثلا ما بين بوان باغ اكزومبل بي او بيان اوميغا و اش والبلون ديالنا كنحدوه بهذه الفورمول هذه، كناخذوا لا فالور ابسولي سور لا نورم ديال فيكتور اش نورمال. مي كونسيرنون لو نيميراتور كناخذوا اش لا فالور ابسولي. لا فالور ابسولي ديال من كناخذوا هاد ليكواسيون ديالنا ديال بلون وفي بلاصه اكس و واي و زد كنعوضوها باش بلي كوردوني ديال من ديال بي. اذا غتولي عندنا ا اكس بي plus BYB plus CZB plus D ياك، وكنحدوا القيمه ديالنا وعادي ما عندناش مشكل. كونسيرنون سفير قلنا اي سفير كيف ما كانت ما عرفنا باش بسونتر وما عرفنا باش بغايو، وهاد السفير هادي عندها ايكواسيون كارتيزيان اون جينيرال سيكري سو لا فورم x moins x oméga au carré plus y moins y oméga au carré plus z moins z oméga au carré égale à h le rayon au carré. Donc d'après une simplification, tout simplement كنحصلوا على l'équation ديالنا على هذا الشكل. ها هي x au carré plus y au carré plus z au carré plus ax plus by plus cz plus d égale à h 0. هذه équation ديال سفير ديالنا. مزيان. وتعرفنا كذلك على كومون ديتيرميني لانترسيكسيون او بيان ملي كنهضروا على البوزيسيون ريلاتيف اونتر سفير اي دروات. كونسيرنون البوزيسيون ريلاتيف اونتر سفير اي دروات عندنا 3 كا الا عقلتو اللي هما هادو، سواء غتكون عندنا سفير على هاد الشكل ياك ويكون دروات ديالنا بحال هكا على هاد الشكل، اولا غتكون عندنا سفير بحال هكا ويكون دروات ديالنا بحال هكا، اولا غتكون عندنا سفير بحال هكا ويكون عندنا دروات بحال هكا. قلنا الاختلاف اللي عندنا ما بين هاد ثلاثه الحالات وهو اش، وهو لا ديستونس اونتر اش اونتر اوميغا اللي هو لو سونتر ديالنا اي لا دروات. هنا لا ديستونس هي هادي، هنا لا ديستونس اونتر اوميغا اي لا دروات، لا ديستونس اونتر اوميغا اي لا دروات. هنا كنلاحظوا بان لا ديستونس اونتر اوميغا اي لا دروات كيف عامله بالمقارنه مع لو رايون سيبيريور و ايغال. اذا في هذه الحاله الاولى عندنا دي سيبيريور strictement supérieur strictement من R، وهنا عندنا
عندنا دي ايكال اش ار اللي هو الغايون ديالنا، مي هنا عندنا دي مالا انفيريور ستريكتوم من ار. اذا ملي كيكون عندنا دي supérieur strictement من R, on déduire que les points d'intersection ensemble vides. يعني ما عندناش شي بوان انترسكسيون، كيكون هنا مستقيم بحال هكا وسفير بحال هكا، ما عندناش شي نقط تقاطع. مي الا كانت عندنا لا ديستونس ايكال اش ار فتو سامبلومون غيكون عندنا لا دروات ديالنا طونجونت، ماس طونجونت ياك. on déduire que les points d'intersection عندنا بوان وحده اونيك اللي هي باغ اكزومبل غالبا كنسميوها اش ياك. هنا عندنا اس ايكال اش اش، وهنا عندنا اس ايكال اش اونسومبل فيد. مي كونسيرنون الحاله الثالثه الا كانت عندنا لا ديستونس انفيريور ستريتوم من ار فتو سامبلومون هنا غيكون عندنا لي بوين دانترسكسيون دو بوين اللي هما غالبا غنسميهم مثلا او و اف، هما او اف. دونك هنا كنستنتجوا بان اس ايكال اش او و اف. اذا قلنا كونسيرنون لي بوين دانترسكسيون افيك لا دروات اي سفير عندنا 3 كا. عندنا الحاله الاولى الا كانت دي سيبيريور ستريتوم من ار اون ديدوير كو لونسومبل فيد. مي الا كانت عندنا دي ايكال ار اون ديدوير كو لونسومبل هي اش، عندنا بوان وحده اونيك. مي الا كانت عندنا دي انفيريور ستريتوم من ار فاوتوماتيكمون هنا عندنا لي بوان دو بوان، عندنا او اف. ملي كنبغيو نلقاو الاحداثيه ديال او اف اولا اش تو سامبلومون كناخذوا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال لا دروات ديالنا وكنعوضوا اكس اون فونكسيون دو تي، كنعوضوا y en fonction du t, كنعوضوا z en fonction du t, كنعوضوا هاد x en fonction du t, كنعوضوا y en fonction du t, كنعوضوا z en fonction du t. tout simplement كنحصلوا على ايكواسيون دوزيام ديغري الفاريابل ديالها هو تي ياك. كنديروا دلتا، ملي كنديروا دلتا اوتوماتيكمون الا كانت عندنا دلتا نول حنا في الحاله الاولى، ولا كانت عندنا دلتا نول حنا في الحاله الثانيه، الا كانت دلتا نول حنا في الحاله اش الثانيه، هنا غيكون عندنا حل واحد. هذاك الحل اللي لقينا كنمشيو كنعوضوا هنا وكنلقاو اكس اش اي اش زد اش. مي الا كانت عندنا دلتا نيجاتيف اوتوماتيكمون حنا كاين في الحاله الاولى ياك، هذه في حاله اللي كانت دلتا نيجاتيف. اما الا كانت دلتا نول حنا في الحاله الثانيه. الا كانت دلتا نول يعني الحل عندنا حل واحد، هذاك الحل اللي لقينا كنجيو نعوضوا هنا كنلقاو اكس اش اي اش زد اش. مي الا كانت عندنا دلتا بوزيتيف دونك اون ديدوير كو هذيك ليكواسيون ادمي اش دو سوليسيون اللي هما تي 1 و تي 2 اللي لقيناهم. ملي غنعوضوا بالتي 1 كنلقاو الاحداثيات ديال او، وملي كنعوضوا بالتي 2 كنلقاو اش الاحداثيات ديال اش ديال اف. هنا كونسيرنون اش لانترسكسيون avec H droite et sphère. Mais concernant l'intersection avec plomb et sphère, كنا قلنا إلا عقلتو عندنا كذلك 3 الحالات، سواء تكون عندنا سفير بحال هكا على هذا الشكل ويكون عندنا البلون بحال هكا، أو لا سفير بحال هكا ويكون عندنا البلون بحال هكا، أو لا سفير بحال هكا ويكون عندنا البلون بحال هكا. هذا هو البلون ديالنا، هذا هو البلون، هذا هو البلون. هادي سفير، هادي سفير، هادي سفير. إذا ملي كنحددو لا ديستونس اونتر اوميغا اي لا دروات ديالنا ياك وكنلقاو بانها سيبيريور من ار فتو سامبلومون ما عندناش نقط تقاطع هنا. مي ملي كنحددو لا ديستونس اونتر اش اوميغا اي البلون ديالنا وكنلقاوها تتساوي اش ار فاوتوماتيكمون هنا لي بوين دانترسكسيون غتكون عندنا اش اونيك اللي هي هذه غالبا كنسميوها اش ياك. مي الا كانت عندنا هنا لا ديستونس اونتر اوميغا اي البلون ديالنا انفيريور من ار، هنا عندنا دي انفيريور ستريكتوم من ار فتو سامبلومون هنا عندنا لي بوين دانترسكسيون عباره عن سيركل. هاد السيركل هادي السونتر ديالها كيكون هو اش ولو غايون ديالها هو اف صغيره، بحيث هاد اف صغيره تتساوي لنا راسين ديال جيل ار او كاري موان دي او كاري. ها هي ار صغيره تتساوي راسين ديال جيل ار او كاري موان دي او كاري. مزيان. اذا قلنا الا كانت عندنا لا ديستونس ديالنا سيبيريور ستريكتوم من ار فنقط التقاطع عندنا اونسومبل فيد. مي الا كانت عندنا دي ايكال ار فنقط التقاطع هي اش هي اش. مي الا كانت عندنا دي انفيريور من ار فاوتوماتيكمون نقط التقاطع عباره عن سيركل ياك دو رايون ار صغيره ياك اللي هي راسين دو ار او كاري موان دي او كاري و افيك سونتر اللي هو اش اش. ملي كنبغيو نحدو اش كيف ما عقلتو كنا كنديرو اش كنحلو واحد السيستيم ياك فيه اش فيه الريبريزونطاسيون ديال لا دروات ديالنا و افيك اش افيك ليكواسيون كارتيزيان ديالها ديال البلون كناخدو اكس اون فونكسيون دو تي y اون فونكسيون دو تي و زد اون فونكسيون دو تي. وملي كنلقاو تي كنرجعو نعوضوها فين في la représentation paramétrique immédiatement كنلقاو h. Concernant l'exercice numéro 1 2017 session normale, on a dans l'espace rapporté à un repère orthonomie
direct, OIGK, on considère le plan P passant par le point A avec 0, 1, 1 et dont U, vecteur U, l'INDA 1, 0, moins 1, est un vecteur normal. Et la sphère S de centre le point oméga, et du rayon racine 2. Vas-y. Concernant question numéro 1, A, montrer que x moins z plus 1 égale à 0 est une équation cartésienne du plan P. Donc, بينو équation cartésienne. Donc, équation cartésienne ديال plan P اللي هو عنده h vecteur h direct normal اللي هي u ياك وعنده h point appartient. Donc, en général, on sait que le plan ديالنا معرف باش بإيكواسيون كارتيزيان en général s'écrit sous la forme ax plus by plus cz plus d égale à h 0. هنا puisque عندنا u اللي عندها 1 0 moins 1 est une h vecteur normal, fa tout simplement on va remplacer a b 1, on va remplacer b 0, on va remplacer c b moins 1. Donc cette équation devient h1 1 fois x plus 0 fois y moins 1 fois z plus d égale à h 0 implique que 1 fois x lié à x 0 n'importe 0 il a h moins z plus d égale à h 0 il a un problème fait d il a d point a appartient et puisque on a le point a il a h 0 1 1 appartient le plan ديالنا h p فتو سامبلومون غنعوضو x باش بزيرو وغنعوضو y باش ب1 وغنعوضو z باش ب1 دونك اش غتولي عندنا 0 ياك moins 1 plus d égale à h 0 implique que d égale à h 1 اذا ملي لقينا d égale à 1 غنرجعو نعوضوها هنا ملي غنعوضوها فينالمون ندوير كو هاد البي هذا عنده ايكواسيون كارتيزيان اللي هي x moins z plus 1 égale à h 0. عبارة عن h عن équation cartésienne. C'est bon. غنمشيو d'abord la question B. Concernant question B, il a montré que le plan P est tangente à la sphère S. بغينا نبينو انه h tangente à la sphère S. اذا اللي بغينا نبينو انه tangente immédiatement la distance خاص تعطينا h r le rayon. Et vérifier que B il y a h moins 1 1 0 et le point de contact. بغينا نبينو ان point لو بوان دو كونتاكت هي اش هي بي نقطة التماس هي اش هي بي غنبينو ان البلون ديالنا اش طونجونت ونبينو بان نقطة التماس هي اش هي بي سي بون اذا كونسيرنون بي اول حاجة غنحسبو اش لا ديستونس اونتر اوميغا اي بلون ديالنا اذا لا ديستونس اونتر اوميغا اي البلون ديالنا بي ايغال كناخدو دائما لا فالور ابسولي sur h la norme ديال vecteur h normal هاي ديال vecteur h normal اللي هي u وهنا اش كنديرو كنعوضو x و y و z باش بلي كوردوني ديالها ديال اوميغا شحال عندنا لي كوردوني ديال اوميغا 0 1 moins 1 اذا غنبلاصي x باش بزيرو هاي بزيرو ياك موان z شنو هي z هي moins 1 هاي moins 1 ياك plus 1 implique que هاد لا ديستونس ايغال la valeur absolue هنا الموا مع الموا اللي هي بلس 1 غتولي لنا 1 بلس 1 سور لا نورم ديال فيكتور u هي اش هي الغاسين ديال اش ديال 1 au carré plus 0 au carré plus moins 1 au carré égale 1 plus 1 ça fait 2 la valeur absolue de 2 égale à 2 sur 1 au carré ça fait 1 moins 1 au carré 1 1 plus 1 lié 2 donc شحال عطينا racine 2 هنا simplification va certaine h racine 2 donc on remarque que la distance entre oméga et le plan d'INP égale à h le rayon égale à h r donc cela signifie que h
que le plan ديالنا مالو est tangente ياك à la sphère ديالنا اس. اذا دابا بغينا نحدو البوان دو طونجونت عندنا الميثود اننا نحدو البوان دو طونجونت. الا بغينا نحدوها اش كنديرو تو سامبلومون كنمشيو كنفترضوا ايكواسيون. عندنا البلون ديالنا ياك وكنمشيو كنفترضوا واحد الدروات ديالنا ياك كنفترضوا دروات ديالنا باس بار اش بار اوميغا ياك وكيف عامل اورتوغونال مع البلون ديالنا ياك. اذا الا كانت عندنا سفير ديالنا على هذا الشكل هي هذه ياك هي هذه السفير ديالنا وعندنا البلون ديالنا هو هذا. الا كان عندنا البلون ديالنا طونجونت في واحد البوان اللي بغينا نحدوها مثلا اش كنديرو كنفترضوا واحد الدروات. هاد الدروات هذا كيكون باس بار اش بار اوميغا ياك اورتوغونال مع البلون ديالنا بي اوتوماتيكمون. الا كان اورتوغونال اذا فيكتور نورمال ديال البلون غتكون تتمثل لنا اش فيكتور اش دي ديريكتور ديال لا دروات. اذا احنا لقينا فيكتور ديريكتور ولا بغينا بوان ابارتيان كناخذوا اوميغا. اذا لقينا ريبريزونطاسيون بارامتريك. اذا ملي كنلقاو ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال هاد الدروات ديالنا تو سامبلومون كنرومبلاسي اكس اون فونكسيون دو تي وكنرومبلاسي اي اون فونكسيون دو تي وكنرومبلاسي زد اون فونكسيون دو تي فين في الايكواسيون كارتيزيان ديال البلون ياك. اوتوماتيكمون كنلقى تي ديالي وملي كنلقى تي كنرجع نعوضها فين ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال الدروات ديالنا. مي في هذا السؤال هذا هما اش قال لك غير فيريفي غير غنبينوا ان البوان دو طونجونت هي بي. اذا لا بغينا نبينوا ان البوان دو طونجونت هي بي فتو سامبلومون اذا كانت عندنا هذه هي بي وحنا يلاه بينا مؤخرا ان البلون ديالنا بي طونجونت مع هاد السفير فاوتوماتيكمون خاص تكون عندنا لا ديستونس اونتر اوميغا اي بي خاصها تكون ايغالا اش لو رايون وخاص تكون عندنا بي ابارتيان اش البلون ديالنا بي. اذا بكل بساطه خاصني نبين بان بي ابارتيان سفير وخاصني نبين ان بي ابارتيان اش بلون. اذا الا كانت بي ابارتيان بلون ياك و ابارتيان سفير وديجا حنا عرفنا بان البلون ديالنا طونجونس مع سفير فاوتوماتيكمون البوان دانترسيكسيون هي بي ياك. هذه غنشوفوها ان شاء الله. concernant la vérification comme quoi B point d'intersection avec sphère et plomb. Donc au départ on va calculer la distance entre oméga et B. Concernant la distance entre oméga et B égale à H la norme del vecteur ديالنا H oméga B. Concernant les coordonnées ديال oméga B هاي oméga B اللي هي xb moins x oméga yb moins y oméga zb moins z oméga xb moins 1 اذا moins 1 moins 0 اللي هي h moins 1 yb اللي هي 1 moins y oméga اللي هي 1 moins 1 اللي هي 0 ياك و zb اللي هي 0 moins z oméga اللي هي moins 1 مع الموان اللي هي plus 1 و 1 هاي plus 1 دونك oméga b la norme ديالها غيكون هو الراسين ديال اش ديال moins 1 au carré plus 0 au carré plus 1 au carré اللي هي racine 2. اذا لقينا la distance ديالنا oméga b égale à h le rayon. Donc cela signifie que h que le point b appartient la sphère ديالنا s. اذا هذه من جهه. d'autre part غنمشي نبين كوم كوا ان البوان ديالنا بي مالا ابارتيان البلون ديالنا. اذا بغات تكون عندنا البي ابارتيان البلون ديالنا سوا نحسبوا لا ديستونس اونتر اش بي والبلون ياك اولا نشد هاد البوان ديالنا بي ونعوضوا لي كوردوني ديالها فين في ليكواسيون خاص تعطينا زيرو. اذا غنعوضوا في ليكواسيون اذا ملي غنعوض في ليكواسيون غنقول لي puisque on a xb moins zb plus 1 égale. إذا عندنا xb شحال عطاونا xb عطاونا لينا moins 1 ياك moins zb اللي هي 0 ياك plus 1 égale élimination 1 avec moins 1 شحال عطاتنا 0. إذا وصلنا 0 donc on déduire que h que b appartient à h البلون ديالنا b. donc هادي 1 وهادي h هادي 2. Donc, on constate
on constate d'après 1 et 2 que le point B, les coordonnées de la H, moins 1, 1, 0, H est un point d'intersection. De P avec la sphère S. C'est bon. Donc, la question numéro 2, concernant 2A, détermine une représentation paramétrique de la droite delta. Mais la delta, passant par le point A, le point appartient, est orthogonal au plan P. Et donc, madame Nadna, passons par A. Automatiquement, point appartient à A. Ou maintenant orthogonal, donc on déduit que H, que le vecteur, اللي كانت عندنا H normal ديال البلون ديالنا هي 1 0 moins 1 غتكون تتمثل لنا H vecteur كيف عامله directeur. Donc concernant question numéro 2A, غنقول ليه puisque la droite ديالنا delta orthogonale avec HB, cela signifie que le vecteur N, les coordonnées de la H, il a 1, 0, moins 1, 1, 0, moins 1, est un vecteur qui fait là directeur de la droite delta. Il y a un vecteur directeur. Au point appartient automatiquement A. Donc cela signifie que représentation paramétrique de la droite de la delta s'écrit sous la forme x égale à xa lié 0, plus h a lié 1 fois t lié t, y égale à h ya lié 1, plus 0 fois t lié 0, et z égale à h za lié 1, lié 1, plus h c lié normalement moins 1, moins t, avec t appartient h, r. C'est bon. Je vais d'abord question B. Concernant question B, montrer que la droite delta est tangente à la sphère S au point C. Et nous avons dit que la droite de delta est tangente مع la sphère de S. ونبينوا أن البوان d'intersection هي H هي C. نمشيو لهذا السؤال. دابا لا droite ديالنا معروفين باش بريبريزونطاسيون بارامتريك اللي هي x égale à t, y égale à 1, z égale à 1 moins t. وديجا عندنا فيكتور ديريكتور هي u، لي كوردوني ديال h 1 0 moins 1، ومنين جبناها من فيكتور h نورمال. علاش؟ حيت لا دروات ديالنا مالو اورتوغونال مع البلون ديالنا. اذا الا كان اورتوغونال فايميدياتمون الفيكتور كيف عامله نورمال غتكون تتمثل لنا اش فيكتور كيف عامله ديريكتور. مزيان. اذا دابا بغينا نبينوا ان هاد لا دروات ديالنا دلتا مالو طونجونت. اذا بغى يكون طونجونت فايميدياتمون خاص تكون عندنا لا ديستونس اونتر اش اوميغا اي لا دروات ايغال اش لو رايون. اذا غنحدوا لا ديستونس ديالنا هي دي entre h oméga et la droite ديالنا delta égale. كناخذوا هنا la norme ديال oméga a produit vectoriel avec h u sur h la norme ديال h ديال u égale. إذا هنا عندنا oméga a، بغينا لي كوردوني ديال oméga a هي oméga a هي xa moins x oméga ya moins y oméga za moins z oméga. هي عندنا xa moins x oméga اللي هي 0 moins 0 اللي هي h 0، 1 moins 1 اللي هي 0، يكون 1 moins 1 اللي هي plus 1 اللي هي 2. هادو لي كوردوني ديال h دو اوميغا a. 1 produit vectoriel avec h avec u. شحال لي كوردوني ديال u؟ هاي هي 1 0 moins 1. الا عقلتو قلنا ملي كنبغيو نحدو البرودوي فيكتوريال ايميدياتمون كنديرو h ديتيرمينو، كناخدو واحد ديتيرمينو على هذا الشكل. كناخدو هنا لي كوردوني، عندنا هنا اول حاجه بعدا كاين اي
و جي و اش و كا هما لي فيكتور يونيتير ياك محور الافاصيل ومحور الاراتيب ومحور الاناسيب. وكناخذوا هنا لي كوردوني ديالنا ندير اوميغا ا اللي هي 0 0 2 وهنا لي كوردوني ديالنا هما 1 0 موان 1 ياك. وقلنا كناخذوا اش بحال هكا ديتيرمينو ديالنا ياك اي موان ديتيرمينو اش جي بلس ديتيرمينو اش كا ياك. كنضويو على اي وكنشطبوا على السطر الاولاني غتبقى لنا اش 0 2 0 موان 1 ياك. كنضويو على جي وكنشطبوا على السطر الوسطاني غتبقى لنا اش 0 1 2 موان 1. كنضويو على كا ونشطبوا على السطر غتبقى لنا اش 0 0 1 0 ايكال. كنحسبوا دابا الديتيرمينون ديالنا 0 فوا موان 1 اللي هي 0 موان 0 فوا 2 اللي هي 0. اذا هنا عطينا 0 اي 0 فوا موان 1 اللي هي 0 موان 2 فوا 1 اللي هي موان 2 مع هاد الموان اللي هي بلس 2 ها هي 2 جي. هنا 0 فوا 0 اللي هي 0 موان 0 فوا 1 اللي هي 0. اذا غتبقى لنا 0 ها هي بلس 0 اش كا. هادو شنو هما هادو دي كوردوني ياك. الا عقلتو هما 0 2 0 الا عقلتو الا كتعطينا 0 0 0 اون ديدوير كو اش لي بوين كيف عاملين سون اليني. هنا كنهضروا على الينيمون. الا حسبنا مثلا ا بي برودوي فيكتوريال افيك اش ا سي وعطاني لي كوردوني 0 0 0 سا فو دير هذاك الريزولتا ديالنا عطاتنا اش فيكتور نول فاوتوماتيكمون اون ديدوير كو اش كو لي بوين مالهم سون اليني. نرجعوا اذا هنا حصلنا على اش على فيكتور ديالنا لي كوردوني ديالها 0 2 0 فاوتوماتيكمون هنا ملي غنبغيو نحددوا لا نورم غنقولوا هو الغاسين ديال اش ديال 0 او كاري بلس 2 او كاري بلس 0 او كاري سور لا نورم ديال او هي او عندنا 1 0 موان 1 اذا اللي هي الغاسين ديال اش ديال 1 او كاري بلس 0 او كاري ياك بلس موان 1 او كاري ايكال. هنا عندنا 0 مشات 0 2 كاري اللي هي 4 غاسين دو 4 اللي هي 2 عادي سور. هنا عندنا 1 au carré اللي هي 1 موان 1 au carré اللي هي 1 1 بلس 1 اللي هي 2 اذا غتبقى لنا اش راسين 2 دابري اون سامبليفيكاسيون غتبقى لنا اش راسين 2 اللي هي ايكال اش ار. دونك بيسكو لا ديستونس ديالنا اونتر اوميغا اي دلتا ايكال اش لو رايون دونك اون ديدوير كو دلتا مالو طونجونس مزيان. اذا هو طونجونس ولكن فين طونجونس هما بغاو قال لك بينوا انه طونجونس فين في البوان سي فاوتوماتيكمون خاص تكون عندنا لا ديستونس entre oméga C égale à H le rayon, comme quoi un C appartient à sphère, ou la distance entre C et delta nulle. يعني خاص تكون عندنا C appartient à la droite ديالنا. إذا غنبين بأن C appartient à sphère وغنبين أن C appartient à la droite. إذا قلنا في الاول غنبين بان سي ابارتيان اش سفير. اذا لا بغينا نبينوا ان سي ابارتيان سفير فاوتوماتيكمون غنحسبوا لا ديستونس اونتر اوميغا اي سي ايكال هي اوميغا سي فيكتور وكناخذوا لها نورم. اذا كونسيرنون اوميغا سي شحال غتكون عندنا اوميغا سي ها هي اوميغا سي لي كوردوني ديالها هي اش هي اكس سي موان اكس اوميغا y سي موان y اوميغا زد سي موان زد اوميغا. هاي هي اكس سي هاي اكس سي موان اكس اوميغا هي 1 موان 0 اللي هي 1 موان 1 اللي هي 0 اي 0 موان 1 اللي هي اش 1. متفقين ياك. اذا اوتوماتيكمون غتكون عندنا اوميغا سي لا ديستونس اوميغا سي ايكال راسين ديال 1 او كاري بلس 0 او كاري بلس 1 او كاري اللي هي راسين 2 اللي هي اش اللي هي نورمالمون ار لو رايون. دونك اون ديدوير كو اش كو سي les coordonnées de la H 1 1 0 appartient à sphère ديالنا S هذه 1. وكنمشيو دابا دوطخ بار غنمشيو نبينو بان سي appartient H لا دروات. اذا بغينا نبينو ان appartient لا دروات غنعاودها فين في هاد ريبريزونطاسيون بارامتريك. دونك غنبلاسي x و y و z باش الاحداثيات ديالو ياك. هاي x c égale ياك t و y c égale à 1 و z c égale à h 1 moins t implique que يلا x c شحال عطاونا x c في المعطيات 1 هاي غتولي عندنا 1 égale à t ياك. شحال عندنا y c égale à 1 هاي 1 égale à 1 وشحال عندنا z c نورمالمون 0 هاي 0 égale à h 1 moins t. اذا خاصنا ضروري مؤكد نحصلوا على نفس القيمه ديال t. اذا هنا اش كنلاحظوا بان t égale à h 1
وهنا 1 ايكال 1 شي حاجه اللي هي منطقيه عادي. وهنا الا حولنا موان تي لطرف غتولي عندنا اش، غتولي تي ايكال 1. دونك مادام تي عطاتنا 1 و تي عطاتنا 1 يعني حصلنا على نفس القيمه وعندنا 1 ايكال 1 فاوتوماتيكمون اون ديدوير كو اش كو سي اللي الاحداثيات ديالها اش، اون ديدوير كو اش كو سي اللي الاحداثيه ديالها اش 1 1 0 مالا ابارتيان اش سفير ديالنا اس هذه 2. دونك الا كان عندنا لا دروات ديالنا طونجونت لاش السفير ولقينا بان سي ابارتيان لا دروات و ابارتيان اش ابارتيان سفير فاوتوماتيكمون هذيك سي مالا هي بوين دانترسيكسيون ديال من ديال السفير ديالنا افيك اش لا دروات. نمشيو نشوفوا اخر سؤال. Question numéro 3, montrer que OC, produit vectoriel avec OB égale à 2K, et puis on déduire l'aire du triangle OCB. Donc, OC, on a des coordonnées à 1, 1, 0. Pourquoi? Parce que O, 0, 0, 0, yak. قولنا لي كوردوني ديال من ديال سي و بي كذلك عندها اش لي كوردوني ديال من ديال بي اللي هي موان 1 1 0. دونك ملي غنبغيو نحسبوا هاد البرودوي فيكتوريال تو سامبلومون ايكال اش كناخذوا دو بار اي كنشطبوا على السطر الاولاني غتبقى لنا اش 1 0 1 0 موان دو بار اش كا كنشطبوا على السطر الوسطاني غتبقى لنا اش 1 موان 1 0 0 ياك بلس دو بار اش هنا جي بلس دو بار كنشطبوا على السطر الاخير غتبقى لنا اش 1 موان 1 1 هنا ك ايكال هنا 1 فوا 0 اللي هي 0 0 موان 0 اللي هي 0 مشات ها هي 0 اي هنا 1 فوا 0 اللي هي 0 موان 0 في نامبورت 0 اذا تبقى لنا اش بلس 0 اش جي هنا 1 فوا 1 اللي هي 1 موان 1 فوا موان 1 اللي هي موان 1 مع الموان اللي هي بلس 1 1 بلس 1 صافي 2 دونك شحال تعطينا بلس 2 ك اذا فينالمون ايكال اش 2 ك سي بون. قالك من بعد اي اون ديدوير لار دو تريونغل اش او سي بي. ديجا حنا كنعرفو اون سي كو لار ديال هاد التريونغل او بي سي ايكال اش نورم ديال من ديال او سي برودوي فيكتوريال افيك او بي سور 2 ايكال. إذا شحال عندنا هنا لا نورم ديال او سي برودوي فيكتوريال افيك او بي نورمالمون هاد او سي برودوي فيكتوريال افيك او بي ايكال اش 2 كا فايميدياتمون لا نورم ديالنا غتكون هي اش هي 2 سور 2 اللي هي 1. علاش حيت هنا نورمالمون عندنا راسين ديال جيل 2 و كاري اللي هي 2 و 2 سور 2 اللي هي 1. اذا لقينا اش لار ديالنا ديال اش ديال هاد التريونغل. اذا فهاد لا فيديو هذا درنا واحد المراجعه شامله حول الاساسيات اللي كنا تعرفنا عليها ياك وخدمنا تمرين ديال ديال ليكزامان 2017 سيسيون نورمال. في لا فيديو الماجي ان شاء الله غنحاولوا ما امكن نكملوا ان شاء الله الامتحانات اللي عندنا ياك نخدموا ان شاء الله لو ماكسيموم على اساس ان شاء الله غنديرو ريفيزيون جينيرال concernant les nombres complexes, concernant les fonctions logarithmiques, les fonctions exponentielles,